اسمه؟ لك سليمو، شو نسيتي؟ ايه ايه، سليمو هو كاتب سيناريو. شو قلتي لي اسمه؟ لا لا مو الكاتب، شو اسم النص؟ سحابة خريف. طب خليني اشوف دقيقة بس، بظن انه انا مو مارق علي هيك نص قبل هالمرة. ما في مشكلة ما في مشكلة، بعتي لي يا mail وانا بخلي الاستاذ يقرا وبنشوف بعد منا اذا خرج يصير مسلسل او لا. لا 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 ما بدي احكي مع حدا please. اهلين، هلا هلا. لا ما في مشكلة، أنا قلت لها لأحلام تبعت لي يا mail وأنا بخلي الأستاذ يشوف النص، ما في مشكلة. okay، لا لا حفظت اسمك سليمو. okay merci merci، سلم لي على أحلام، bye bye. شو غليظ، في حدا بدلع حاله وشو سليمو، شو هالبشر هدول؟ وعلى النص كتير حلو، كتير واثق من نفسه، ما مصدق الغلاظة. شو بك يا رزان، عم تحكي مع حالك؟ sorry استاذ. ولا يهمك، متضايق لاني مسافر؟ يلا سلام، bye bye. سلام استاذ.